يابا شخباركم؟ مشتاق لكم هواي. اعذروني البارحة ما نزلت فيديو، كنت شوية مريض. حريص اليوم ينصب كمين، ما ادري احصل ارنب، احصل غزال، ويمكن نعال. ولكم جا غير موبايلي انكسر، هو هذا هم حظوي. صديقي قال لي راح ادز لك ايفون 16 ولو هو جذياب. تسمعون هذا الصوت؟ يمكن اكو شيء وقع بالفخ. يلا ركض نروح نشوفه. الحمد لله شرد. هذا لو باقي هو ياكلني مو اني. اكو واحد سولف نكتة لمرته، هي ما ضحكت، بس واحد جوا الشربايه قام يضحك. عود ليش ماكو تفاعل؟ لو كلكم تدورون نسوان، شو تريدوني اسوي؟ اغراءات مثلا؟ والله اذا صعد هذا الفيديو اشوي لكم نعامه على الفحم. اني اعريص، قول وفعل وتدللون. وهاي النعامه جاهزة، شرط اعزمكم كلكم، بس تجيبون وياكم خبز وبيبسي. يلا bye.